اجيو معايا نصايبوا واحد العصير نطلعوا به ال moral شوية. غادي نحتاجو بنانه وشهديه او اي فاكهة عندكم في الدار، وهنايا الغبرة ديال اللي هي ديال الحليب، الغبرة ديال الشوكولاتة ديال الحليب. غادي نحتاجو ال fruits secs، غادي نحتاجو الزبيب، وغادي نحتاجو الحليب. صافي غادي نديرو كلشي في ال mixeur كما كتشوفوا. غادي نحتاجو كذلك واحد les fruits secs اللي كنت صيبتهم معكم في واحد la vidéo، فيها اللوز، الكركاع، الزنجلان، فيها كلشي اللي كنت صايبتها معكم. وصافي وغادي ندير واحد جوج المعالق كبار ونخلطو كلشي في ال mixeur كما قلت لكم. وهذا هو العصير ديالنا، كيجي بنين، كيجي بنين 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 البنات، كيجي رائع. وعاد انه يعني كيزيد لينا شوية في الطاقة وكيطلع لينا كما قلت لكم ال moral، كيدير لكم شوية ديال السعادة. المهم بصحة وراحة، نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم.